السلام عليكم يا أهل الخير، أهلا وسهلا. كي راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة وفي أحسن الأحوال وأموركم هانية يا رب العالمين. فيديو يعني تعودتي للقناة، إن شاء الله يا ربي عودة عفوا ميمونة إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله أنا كل فيديو من قناتي يلاقيكم بخير وبصحة جيدة. توحشتكم بزاف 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 بزاف. سمحوا لي على هذه الغيبة، ماشي غيبه، قولي هذا انقطاع عن القناة مده قريب عامين. الحمد لله نظرا لظروف، الحمد لله يا ربي. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. توحشتكم بزاف. ان شاء الله يا ربي اموركم تكون تحسنت الاحسن الاحوال. هذه المدة تاع الغياب تاعي ان شاء الله يا ربي المزيد ان شاء الله يا ربي من عندي، المزيد من التوفيق والوصفات يعني روتينات، افكار، تدابير، روتينات تحفيزيه تاع تنظيف، تنظيم. ان شاء الله يا ربي هاد العودة تكون قوية بزاف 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 بزاف، وان شاء الله يا ربي ما تجينيش هذيك يعني هاد la chaîne ولا tellement بغيتها، tellement تعبت عليها في ال début، tellement يعني جاتني واحد ال période تاع وين قررت نحبس القناة، قررت نوقفها تماما. هكا بانت لي باش c'est bon ça y est ما نزيدش نحط في la chaîne، c'est bon. يعني راكم عارفين الانسان يمر بتجارب، يمر بمراحل، تكون كاين المراحل الخايبة وكاين المراحل اللي الحمد لله يا ربي على الصحة، على كل شيء، على كل شيء الحمد لله نحمده ونشكروه. والله كنت دايرة باش قناتي هذه ما نولي لهاش، ودرت décidé ت باش نبلوكيها كاع complet من اليوتيوب. mais وكاين صحاباتي كاين اللي قالوا لي لا ما تتقلقيش، حتى الزوج تاعي قال لي ما تقلقيش خليها راهي قاعدة، انت جاتك هذه الفترة صعيبة راهي قاعدة ما تدوريش بها، غير خليها à côté وخليها. والحمد لله يا ربي جا الوقت وين عاود décidé ت نولي. ان شاء الله يا ربي عوده ميمونة ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ان شاء الله وصفاتي يعجبوكم، ان شاء الله يعني هذه القناة تكبر بيا وبكم ان شاء الله يا رب العالمين. هنايا بغيت نهضر معكم، قلت باش ما نصمتهاش ندير هكا فيديو خفيف تاع روتين تحفيز. كيما هنا كنتو فيه نغسل في معيناتي تاع قهوة وراني en même temps نهضر معكم. هذه هي ان شاء الله حبيباتي تكونوا بخير. والله vraiment توحشتكم بزاف بزاف. توحشت يعني هاد الهضرة، توحشت المونتاج، توحشت اليوتيوب، توحشت كل شيء. الحمد لله يا ربي. ان شاء الله كما قلت لكم عوده قوية ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي تقعد فيا هاد الطاقة اللي راهي فيا دروك، والحمد لله على كل شيء. هنايا نظرا كما كنتو تشوفوا يعني في الجزائر الماء كي راه داير، الحالة كي راهي دايرة، الله المستعان وصايي. الحمد لله شنديرو نتعايشوا مع الوضع كما راكم تشوفوا. هنايا قش بنيتي درته في يدي بصابون تاع الحجرة. انا toujours قش بنتي تصيبوه تبدل 3 خطرات، نبدل لها 3 fois هكا par jour، والله لا تخرجوه سينما تاع الفوكس ما تامنوش. كارثة كارثة، تصيبوهم طاشي، تصيب تحسبي هذه بصح راهي تاكل وهي غير صغيرة عندها 8 mois. شنديرو الحمد لله ربي يحفظهم. مادام ما كانوا لقشنا حنا تاع برا à côté من السباله ما كانش، يعني نستحفظ على ديك شوية تاع réservoir. وتاني درت هنايا باسينه وصابون تاع الحجرة، منها يخرج الكسوة، منها تاني اقتصاد تاع الماء. هذا مكان اللي نشلل بيه، ندير بيه حاجة واحدة اخرى، حاشاكم نسيق بيه ولا هكا. ديما انا toujours هكا كي يكون الماء قليل صايبيني حاجة اللي ندير بها هكا، soit شلال تاع ماعين ولا شلال تاع كسوه كيما راكم تشوفوا، نستعمله في حاجة واحدة اخرى تاع السياق ولا تاع ولا حاشاكم تاع les toilettes ولا اعزكم الله. هذه هي. هنايا بغيت نقول لكم هنا راكم تشوفوا كوزينه جديدة، يعني كوزينه ماشي كوزينتي تاع موالف. C'est vrai راني في دار واحدة اخرى، في داري جديدة. هنايا كما كنتم تشوفوا هذه السباله كيما يعني يا هي moderne، يا هي كي تشوفوها بالعين الله الله تحسبوا بصح، mais هي اكبر شكله والله العظيم صدقوني، même pas عام وبالتحفيظ ونشف وكل شيء وهكاك وتصدت لي. وكما كتشوفوني يعني مديبانيتها هنايا بال scotch le temps لي راجلي يجيب لي وحده تاع inox نيشان. يا هي غالية في الثمن، ثمن تاعها ولا نقول لكم 1,3 مليون، 1,4 مليون هكا. يا هي السينما، ماشي شابين كاع هادو الكحلين، هادو اللي راهم la mode زعما. هذه هي بغيت نقول لكم عليها باش واحد ينصح خوه. كل حاجة اللي فاتت عليا ما تفوتش عليكم، اللي شريتها انا وما عجبتنيش ما تشروهاش، والعكس صحيح، اللي شريتها وعجبتني نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي في الفيديوهات الجاية القادمة ان شاء الله. هنايا بغيت ندير الكحك، اني déjà حاطه الوصفة في القناة، mais نزيد نقول لكم. درت كاس ماء دافي، كاس حليب، الماء درت فيه قطرة تاع ما زهر هذاك ال liquide، درت نص كاس زيت، كاس الا ربع سكر، كاين اللي ما يبغيش حلو بزاف، واللي يبغي حلو يدير كاس complet تاع الاخر، مغرف كبيرة خميره كيمياء، عفوا خميره فورية تاع يعني خميره الخبز، درت مبشور الليمون، درت حبه حلاوة، ودرت شنان، هذاك شنان تاع الكحك باش يبنه، و la vanille باش يجيني يعني الله الله، ودرت بياض بيضة. هذه هي. وبقيت نزيد في الفرينة غير بشوية بشوية كما راكم تشوفوا، يعني ما تنشفوهاش بزاف يعني باش الوصفة تجيكم ناجحة 100% والكحك تاعكم يجيكم يعني éponge، ما تخلوش العجينة تنشف بزاف. هذه هي، خلوها ترتاح. انا بعد ما خمرت لي زوج خطرات ثلاثة نديغازيها ونعاود تطلع ونعاود نديغازي. هذه هي. مثلا نشكلوا عفوا حربوش، راني دايرة الوصفة يعني بالتدقيق في فيديو من الفيديوهات تاع اليوتيوب، دخلوا كتبوا كحك cuisine مطبخ شمس يخرج لكم. هذه هي. شوفوا العجينة راهي طرية بزاف كما قلت لكم، ديروا هكا يعني دوائر صغيرين وشكلوا حربوش وقطعوه بالخدمي ولا اللي كاين la coupe-pâte ولا، وشكلوا هكا دائرة، يجيكم ما شاء الله يعني شكلا ومذاقا، ويجي éponge. صدقوني صدقوني. انا هنايا درتها بمناسبة العيد، نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بالف خير. Voilà هنايا بعد ما طيبته شوفوا كي جا يجي طري يعني بزاف بزاف، شوفوا القوام تاعه كي يجي ما شاء الله، تاكلوا ما تشبعوش. هذه هي الوصفة اللي شاركتها معكم، déjà قلت لكم راني مشاركتها déjà من قبل. Voilà ان شاء الله يا ربي اي فيديو من فيديوهاتي يعجبكم، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ان شاء الله ما نكونش صمتها بالهضره. Toujours راني ديروا هذاك تاع الحمام كي يكون عطشان ويبدا غير يشرب يشرب يشرب. هيا انا هكا راني حاسه روحي راني جديدة في القناة، سبحان الله من داك يعني غيبت بزاف بزاف. نقول لكم تهلاو في رواحكم، وفيديو ان شاء الله القادم، ومع السلامة.